Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni li wajhikal karim. Hawli taiban ilayka bi astaghfirullah bi astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min zawahirin wa min khuyub. Astaghfirullah al-azim wa atub إليه من زواهر ومن خيوب. سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة مناي. تبت له من جملة السخائر مع الكبائر ومن دمائر. عافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم نافعا واجعل حياتي من سقاء مانعا. اكشف لي الأسرار والخوامدا يا خير من كشف سرا عامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى قطي من الخير وصف الخلدا. ليقل لدى تفكر عظم يا ربي بكن والتعس من خلميا. قبلي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة. بارك لي اللهم في الخيات واجعل فؤادي وطن الآيات. قبلي كوني بشر كل من يتوب ولي زوائر أبي مع الخيوب. حبلي كوني بشر كل من يتوب ولي زوائر أب مع الخيوب. حبل أكون به تائلا من الذنوب والمعاصي وآفاتي خطايا دخل جنتي. عيد متقون برحمة